FM. الكلمة ليك. تونس العزيزة نحكيو على صحة سي رشيد. نحكيو على تونس العزيزة ونحكيو على سقاق البحر في نابل. بدينا نحكيو عليهم متواصلين. وصلنا المكتب الغني هكا ولا سي رشيد؟ انا توا ثريا قالت لي الكوميرس فينو كوميرس انت ديفيوس في النهج كامل هو مختلط. توا ما تفهم شيء توا ولا كثروا سيغيه والبريتا بورتي ولي جوي وكذا واللبلابي والكفتاجي والفريكاسي وكل. فما خليفه كان يعمل اللبلابي معروف. وخلى شكون بعده تبارك الله ما شاء الله احسن صحفه في نابل. ممكن باش يتغشوا الاخرين ما ذاك واحد يقول الحق. فهمت سي بون ادريس. وعندك فما عطريه نتاع الطيب المعمولي اللي تو قال الجمهوريه من بعد ولات نزار مود سميوه ما عادش موجود هذايا هذا واحد كان اسمه الشريف ما عادش موجود. فهمتي كان يبيع لي جين بور لي جون الشريف هذايا وعمل هذاك اول ماغازان في نابل عمل بيسيتي في التلفزيون مزاكي بدات فوالا. وتو كثروا اللي قلت لك لي كوميرس براخه كان تايور يهودي هذا اول نسخه بحال على اليمين مش هذا فرنسا. فما حوينت من قبل ومازالوا تو سي رشيد. فما الريستورون هذاك منيل اسمه ولا حاجه هذاك هو اللي كان عند خليفه. هذاك هو خليفه تاع خونا صاحبنا حسن حريقه. فوالا هذا قلت حريقه تذكرت. فوالا اللبلابي نتاعو غنوميل توا امبيكابل النظافه والعفافه. بيبسيتي من عندنا كادو. سكر بوندون 2 سيمين خاطر المولاه تغشش. لقى حاجه ما عجبتوش في الليجين سكر هو. طرد العباد الكل بعد رجعهم. نعطي الصحه كي محافظ على النظافه وما نلقاو حاجه نظيفه. فوالا. وتوا لو حوانت ما عادش يتبدلوا لي كوميرس دان جور على لوتر. سا ستابيز با. حتى قلت لك نلقاو قال الجمهوريه قلت لك شنو كانت بدات 3 مرات تقريبا. ونلقاو تحنا بعد هذيك كانت معروفه مع باتسري كان يجيب جاتو مع باباروني من تونس من روي مرسلان برتلو اللي هو شادي قلاده تو كان باباروني معروف عنده ان اكلير تري تري بون. معناها كنت نحكيو على باتسري تو تضيعوا كل شيء ما عادش تحب لنا فهمتني. الوغ لقاو مكتب الغناي قبل هو فما هذيك تاع مدام غاوخ فما كدار بالقبه هذيك حلوه برشا. اصله هذاك نتاع داريونس سيما كوكيجي هذيك الكل قايد المعمولي على اليسار. حتى كانت التعدديه نتاع الياجور تو نادي كشافه هذاك كله تاع قايد نحات ايمابل ولا ايمابل وبوش غري اي ديرنييرمون اي وهذيك والعلى اليمين تاع داريونس المكتب هذاك اليهود الغناي عنده برشا سامي. هذاك تبناه فوق التيران تاع داريونس بكاليونس اللي تو عندنا بكال جدو فهمتني. المونوبول تاع الدخان كيف خذوا مع داريونس. المونوبول معناها الدوله عندها المونوبول تو كل المونوبول خاطر الدخان احتكار نتاع الدوله. حكت على الدوله التونسيه تبغوا الوكيل التونسيه هي تبع الماليه سون دي تاكس انديريكت وبارتي منه هو تبناه ولكن بحثها كان معمل تاع سميد تاع واحد قاولي كنت قاولي تسمعوا باش مرات ومن بعد خذاه الصدق الدماسي وعلى التيران هذاك تبنى المكتب اون بارتي فهمتني. والمكتب هذايا راهو وقعت فيه توسعه ديرنييرمون في مطلع القرن اللي احنا فيه توا. تبناو 6 اقسام سيسا دو كلاس هبه مع عند سي محمد سيسي نابل. هو نورمالمون سنه مدينه نابل باش تبنيهم هي باش تبني 3 كي خذا سيدي علي عزوز مدرسه قرانيه مدرسه الاداب كل واحد في الاخر ومن قصه مدينه نابل التزمت لاملاك الدوله انها باش تعوض الاقسام هذوك هما 3 اقسام باش تعوضهم في مكتب اخر. وبناتهم كي جاو السي محمد سيسي قال قداش؟ قالوا 3 قال ما نبني 6 بارك الله فيه. بنى برشا اقسام سي محمد. بنى له الخاص ماله الخاص لازم نقول اعطيه حقه. ربي يطول في عمره. ربي يطول في عمره. دونك ومقابلها دار القايد المعمولي اليوم ولات ميزون دوت مانيفيك. انت نعرفش من يسمع فينا ولا لا با با لو فير لا بوبليسيتي جو سي ديزولي نقول له من توا كان يسمع فيا. الفوتو هذوما كل باش نلقاو كنادي الاطفال على اليمين. لكن فما مونوبول جديد بتذكر المونوبول تخي بو وكل الدبو اللي عنده اون بوا ستركتور امبيكابل شاربونت اون با قويه برشا والقرمود مازال امبيكابل كبير ياسر
ومهدد باش يطيحون هذاك باش يبنيوا عماره غاديك ونادي تاع الديوانه وكذا ان شاء الله ما يعملوهاش هذه فهمتني ويرموه وهو يمكن وصفوه في حاجه اخرى ما يعملوش الغلطه نتاع لي زاباتوار تعرف الباتوار نتاع نابل باش نقول كلمه صعيبه ياسر بالبهامه اي طيحوه بالجهل وبالشعبويه وبالنعش اجندات سياسيه خلات وعلى مسؤوليتي هذه اللي فسروا لي جماعه من الداخل البلديه قال يا وعلاش فهمت واش فما بيرو شيخ ولا عمده غادي زاده العمده هذاك مرسكي هذاك نادي الاطفال دخل فيه وبنى فيه البيرو نتاعو بون جات العمده ما يسالش فهمت يؤدي في خدماته نتذكر بيرو العمده اي سي لطفي قال عليه ان شاء الله لطفي ان شاء الله يسمع فينا تو من الماده الاخرى زاد سي رشيد فما زاد مدرسه تعليم الكبار هكا كانت ما نعرفش مازال هذيك او تو بحذايا الطوديه هذيك نتاع الشؤون الاجتماعيه تتشينها هذيك تفكر انت مرة كنت حكيت على الشمانقيه والله كما توا فالتتشين الشمانقيه هي اون بروميير ليني فهمتني هي اللي واقفه على كل شيء وشاد تعس على المقص والبنيه الصغيره هي شاد محتضنه البنيه الصغيره اللي باش تعطي المقص للوزير تاع الشؤون الاجتماعيه اللي باش يدشن واقفه كما ذكر التاريخ انا صغير ذكرها مليح كنت البنات هذيك ذكر كل تاع تاع السكاح الاغلبيه نتاعو فهمتني وكان السيخ ينصب غاديك ا مومون لو سيخ يجي نابل غادي ولا وين فما ليسي دو جون في اللي هو توا طاهر الحداد اسمه ولا علي البهوان علي البهوان طاهر الحداد هو طاهر الحداد الكوليج تاع مدام غلوسي يقولوا بشيره مدام بشيره الله يطول في عمرها مات سيدي الغلوسي كان مناضل تو وهي اخت سي حامد القروي اللي كان باش نحكيو عليه شويه خاطر دخلت واحنا دار الغلوسي عندي انا نادره باش نحكيوها جميله ياسر لطيفه دونك مدام غلوسي كانت هي المديره نتاعو تسمى باسمها كما الغناي الناس تقول مكتب شيرة فهمتني ومقابلته فما عندك نادي الاطفال هذاك كانت بطحه هذيك الكل كانت متاحه ما كانش البلاد تقف غادي فهمتني غادي يعملوا دي فيت فورين كان دي فيت فورين يجيبوا كما تقول لك الدراجه حول الواحد لي زونفون بحذا فما تو ماغازان معروف تاع بريتا بورتي هذاك كان مكتب كانت فيلا وكانت اصلا تاع جماعه لين وفاشيست تعرف بعد لا دوزيام غير مونديال عملوا في اليهود المبديه مع اللي نازي فرنسا عاقبتهم خرجتهم غاديك فكت لهم الدار نتاعهم ووظفتها للمكتب المحفر لو كو كومبليمونتير اللي هو الجروب فرانكو سكولير وعملوها سال دو كلاس 3 سال دو كلاس 2 سال جو بونس بعد حتى عملوا التوسعه نتاع المكتب المحفر وقتها زون بوندوني وشراها سي عبد القادر الغناي اللي كان يقري غاديك ومن بعد فما قلت لك الكوميسار فما غو باراليل هذيك ابن خلدون هذيك ابن خلدون كان مركز شرطه غادي كان اوتيل نوره كيف فما مركز شرطه وفيه مركز ايقاف ولا حاجه هكا هذاك هو غادي اللي هي دار شكون توا؟ دار عياد قبل داري اكزاكتومون وكان اوتيل تاع نوره تاع شكون هذه نوره كانت طليانه بنتها فريده بنتها ميس تونيزي روفات صغيره بنت عبد السلام ناجي عبد السلام اختها وداد اللي واخذه جاكي ميسينا كان عنده اوتيل عنده ريستورون لو بيرات في سيدي بوسعيد كان عنده قبل لونفيتريت في اميكار وعنده في سيدي بوسعيد فوق كان عنده لوليفي روج وكان عنده بعد لاتونتيت ان ريستوراتور معروف جاكي ميسينا كان لو ماري دو لا في دو فريده فهمتني لا غراند ميزون هذيك وين فما لو بتي دومين هذيك دار الحوات لا خليفه ولا كاهيه بعد حميد الحوات توا تابعه وزاره املاك الدوله هذوكم كل لي ريزيدونس نتاع المونوبول الديار اللي يخدموا لي فونكسيونير يباتوا غادي يسكنوا غادي ديارهم ياخذوهم قعدوا توا يسكنوا فيها لي فونكسيونير يسكنوا فيها مره اداره مره كذا داخله بعضها شويه حتى دخلت للمكتب فهمتي وفما لويزا الطليانه ولدها جيتانو كانوا يسكنوا غاديك وبناتها معروفين كذا ولويزا كانت غريسوز كانت تداوي عندها سا فاسون دو سوني ميم حتى افيك لي في بلاسيبو كانت تداوي فهمتي معروفه وهم كلهم دار الهادي يونس توا فهمت وكان فما ستيج اكوتي معناها هي تو مازال ستيج الغاز غادي غاز كان هذاك البيرو نتاع شركه الضوء افون لا كرياسيون دو ستيج اون فرونسي معناها ديزون كما تقرا تو ستيج اون فرونسي بعد الاستقلال كانت شركه الكومباني دو الكتريسيتي نتاع تونس كان مسيو غراف اسان سويس انا مسميه
الفيتو سويس حاجه كيما هكا انا بسمحني الفيتو نابليان ولا الفيتو نابليان خاطر كان سويسري نابلي عندي انا فهمت باش نحكيو عليه في البحر خليه مسيو غراف الغدوه في البحر دونك كان فما زميره احنا نقولوا زميره ديال سيرين زميره الاول في نابل كانت تعطي الوقت عملتها فرنسا اميدي تضرب كانت تعطي ان روبير الناس خاطر الناس ما عندهاش ملاك الاغلبيه كانت لا سيرين تضرب اميدي بيل اسمها زميره الاول يعملوها وقت الحرب عملوها باش وقت يجي غاره تاع جويه كانت تضرب باش العباد يهربوا تعطي الاليرت واضح بعد تلقى دار اوتيل شارلو كان فيه 4 بيوت ولا 6 بيوت هكا شارلو طلياني مات مشى لروح وتوا عماره تبنات وبحذا دار الفام تاع عماره بغيف وفما مقابل الجدرده الكبيره اللي تو موجوده كانت اكبر من هكاك ان تري بو بارك تو ملك الاس ان سي اف تي سي معبي بلي بان باراسول في اون فلور اللي معناها الي بوزي كان معناها نقص توا التران كان يشق كان كيس واحد ما كانوش زوز دونك كان اكبر البارك لا دوزيام فوا ما كانش هذيك كان النخل ما كانوش لا باغير كانت فما نخل والتران كان يبات وين المنطقه نتاع الشرطه تو فهمتي يوصل لغادي يوصل حتى لغاديك نافي با لا ستاتيو لابن خلدون اللي احترم ابن خلدون مي ميريت ميو كسا سامحني جي ديزولي بور لا ستاتيو لو بيست اللي عملوه له هذاك فهمتي دونك الجاره ما كانتش الجاره اللي نحكي فيها هذاك يجي وقتها بنا هذيك فكره نتاع سي طيب العويتي واللي بناها سي مشماش من دا شعبان كريت ديما نوابلي شعبان نوابليهم شعبين عندنا فماش ما نحبش نفرق الوغ ما نضيعوش وقت الواصلوا بعد المنطقه كانت هذيك لو بارك بحذاها فما قلال القديم القراوه لا القلالين مكتوبه القلالين العباد تقول دي فاكلو هذيك عملها شمله هو جاكوب شمله كان يهودي من القلالين من تونس من ساحه القلالين اللي هي كانت كل فخخريه في تونس العاصمه وجا استقر في نابل لمده معينه وبعد عاود رجع مشى باب سعدون و كان لاتولي نتاعو لاش التنسيق السابقه تو محكمه يبنيو فيها وبحذا لا بنك سنترال كان غاديكا وتوا قاعدين توا معناها حضروا فيها بتولي محكمه كان غاديكا بعد هو خذاها دوفركلو ومرته مدام لوسيفور مرت دوفركلو كانوا يخدموا هما الفخار طوروا تاع الشمله كيما تيسي عطاو لا سيراميك دو نابل عطاو سي لتر دو نوبليس وزادوا فيها الحق علاش وكونوا هذوك اللي كونوا لي فخير جيمو حسين وحسن عبد الرزاق خدموا غاديك من القدم كيما بن سدرين خدم مع تيسي لو تيسي و هذيك فهمتي سيتي اسمها بارودي كانت كلوب دو بيار ان بار ريستورون تري سيليكت غادي وين المحكمه بالضبط لا اللي مكتوب عليها توا لا بيل فساد اللي مشات اللي عندها بن عابده هي في ملك دار لوصيف جاتهم ملك وفي ملك العائله هذيك مالغوزمون اللي مال اونتروتوني خرجوا منها قهوه ولا شنو الدار كانت حلوه ولا فساد يمح لها مشات مالغوزمون نقصت ياسر هذيك باللاكوار دا سيكا مخدومه تري اونسيان مكتوب عليها القلالين اونور القلالين بك الخط الجميل وصلنا بحث الدار مجدوب احنا تو هكا مازلنا شكلنا مجدوب احنا مازلنا قدام الكوليج القهوه هذيك اللي بحث الدار مجدوب لا القهوه الجديده لاصقه وين مكتوبه القلالين لا بالفساد ديما تلقاهم اون كارت بوستال حلوه ياسر مش فما ماكينه زهر اش شكلته لا هذيك نتاع دولار فيها نخل عاليه محلاه كان عاد مدام ثريا زاد برشا معلومات هذيك كانت هذيك تو هذيك توثق الجيرلان فرنسا اي تعمل لي زيول اسونسيال نتاع والريحه تبدا طالعه اي $10 فهمتني ومقابلها قلنا حكينا على البارودي دونك هذيك مقابلها حقا كي كنا احنا في مكتب الغناي سينا فما بير الكلاب غادي بير اسمه بير الكلاب علاش بير الكلاب هو كان بير ابروفوار با بلوس الكلاب كانوا يشربوا الماء غاديك يمشيوا الكلاب السايبه تتلم غاديك يعطيو رونديفو لبعض تقول نعش بار تيليباتي ويشربوا الماء غاديك يسي ديزانتيغي طون ميو سماو بير الكلاب خاطر فما تجمع تاع الكلاب غادي فهمتني الوغ هاكا التجمع مش هاربين منه ديما مجبور الجمعه الاخرى النداء اليوم التجمع مشكله اليوم التجمع تاع الكلاب مشكله الوغ وجدت تجمع الكلاب الوغ لا جد موت عمتي مدام ثريا لا tu as enfoncé le clou
الله جات واحد لا والله ما عنديش اصدقائنا انا بدي كان عندي خيرات لوش كذب عليك لا هو فيها وعليها تجمع فيه وعليه في عباد كانوا ما عندهم حتى انا كل حاجه مشى على روحه وكو قعدت في تاريخنا ونذكروا في التاريخ وكو جات تو في فضلك واذكروا موتاكم بخير تو جات في فضلك هكا معنا حد شيء وكلنا توانسه بخيتو تجمعين نهضويين تحب انت ندايين بون كلنا الاحزاب في اي بلاصه لازم يصيروا الاحزاب هكا لا كل نبردوا لك انا نبردوا لك كنا توانسه الوغ فين عليك تخرج الوغ مقابلها فما ليكول فرونسيز جورج ساند هذيك ليكول فرونسيز جورج ساند اكزونكور هذيك كانت ريزيدونس تاع هكذا موجود هذيك نتاع مسيو كولونيو كان ديريكتور نتاع لو كور كومبليمونتير مكتب محفر مدير هذيك داروا من بعد زادوا ايزون كري ليكول عملوا لها دايوغ بالطوله وبالقرمود هكا كذا الاقسام اون كونستركسيون ليجير ولاو يقريو غاديك ايزون كري ليكول فرنسا عملت برشا مكاتب كيما هكا في العالم الكل دون سي كولوني عملت ذوما اللي تابعين توا لا ميسيون كولتوريل فرونسيز فهمتني دونك هذيك ليكول فرونسيز نتاع نابل اللي عندي معهم علاقه طيبه اليوم الوليدات الصغيرات ديما نهزهم الدوره في البلاد العربيه مره نهزهم لي دي نابوليس فهمتني واحنا اولادنا ما تهزهمش واحنا اولادنا ما تهزهمش والله هما اتصلوا بيا نجيب لك من انا افيك بليزير فوالا نحب الصغيرات فهمتني صغيرات المكتبه افيك بليزير فيزيت كولتوريل لازم المكتبه اللي عندنا الشاطئيه في سيدي محسي مثلا اوكي ولا لازم برنامج على الطاير هذا فوالا الوغ من بعد نحاولوا بسرعه سي رشيد بعد لا بنك سنترال ولا ذاك كارتيه مسخاتيف ولا وتبنى وقت العمارات وتبنى بعد دي سي تكنيك اللي هو في الستينات اللي هو اكبر ليسي في تونس من اكبر ليسيات في افريقيا الله يرحم سي محمود المسعدي اللي واحد من اسمه اليوم فهمت كان اسمه ليسي ميكس نابل فهمت وزيدوا نمشيو نلقاو دار المجدوب قلت عليها سي عبد المجدوب كان سيراميست هكا مكتوبه ام ا على الدار نتاعو من بعد الفوتو باش نلقاو دار الغلوسي اصلا دار مسيو سونشو مقابل دار قندر مسيو سونشو شكون هو هذايا كان مدير نتاع الديوانه كانت عندنا ديوانه في نابل بحال باش نحكوا عليها غدوه فهمتني دونك هو المدير نتاعها عندها دي فوتو كولت عاملينهم انتم سيانه المدينه انا عندي قبل سنه المدينه تصور فهمت دونك كان عندي سنه مدينه بريفي نتاعي مصغره فهمتني دونك بناء الدار هذيك سي تري بيل فيلا كان مسيو مدام سونشو يخرجوا على الحصان كل مرتوا على الانجليز يعيشوا ان بو لا بريطاني فوالا مرتوا على الحصان هو على الحصان افوار يعملوا دوره في البلاد بعد يرجعوا وقفوا مع البلديه حتى هكا الشجر هذاك من النخل يزرعوهم وكنت هي نتاع الشارع هذاك النهج هذاك نهج موجستيم اسمه يهز حتى للبحر فهمتي ودار سونشو خدمت سمومون وقت الحرب العالميه الثانيه احتلوها الالمان حطوا فيها لي نازي عملوها كومونداتور عندهم الكومونداتور نتاعهم و الانجليز لي زالي قنبلوها اي ضربوا عليها قنبله حبوا يضربوا على لا كومونداتور الموند اخر القنبله ما جاش عليها جات اون فاس تيران تاع سي الطيب بن عبده بوسي بشير تو في انفاس واللي كان عنده فيها بنيه صغيره وكذا جات غاديك هبطت وسي طيب بن عبده كان جاب الطنجره النابل امين فخريه كان جليس البي يقعد مع البي ويعمل مع سبسي وكذا جليس كان واصل بعد كي الفوتو باش نلقاو بعد شويه باش نلقاو المعمل اللي كان قبل تاع القسطلي نتاع الهريسه فابريكه القسطلي هذيك كان معهم طلياني شريك وسباكه رقيق هذيك جات عليها قنبله زاد علاش خاطر كانت قبل دار الغاز معناها البترول حكينا مالوخ على البريميوس على البوليله اللي يبيع في الغاز قلت لو بترولور امبولون قلت كيفاش الحكايه هذه على خاطر قبل ما ثماش الغاز دونك سيتي امبورطون الغاز الناس الكل طيب البريميوس ثوره في البلاد معنا في الالكتروميناجي احنا نقولوا نجموا في البابور البابور هذاك بالترومبه ما ثماش الغاز دونك الناس كانوا يطيبوا على الفحم كي جا البريميوس هذاك بالغاز ابسوليومون فهمتني دونك ils ont épousé l'ère du temps وعملوا البريميوس هذاك دونك il fallait les approvisionner
وغاديك دونك فما لو ستوك دو كاربورون كان يتلم غادي لي سيلو لي تونك دو بترول غاديك وين معمل الغسلي سماو دا الغاز et c'est important pour les Français de la bombarder parce que c'est stratégique le carburant pas les Français les Anglais فهمت هذا هو سي رشيد. عندي دقيقه بس في ساعه سي رشيد عندنا الاخبار تبنى المعدن من بعد وتبنى كذا نحكي يمكن غدوه والمسرح اللي الطلق اللي هو مش بلاصتو ما يجيش حدا البحر كيما مسرح الحمامات غلط انترو لي تريبو تاع الحمامات لك مش بلاصتو البحر ما ينجمش يعدوا الاوتار وفما معمل طماطم تاع درساسي غاديكا درساسي اللي كان قبل معمل طماطم تاع درساسي اللي هو قبل كان معمل الصابون دار الصابون اسمه الصابون غاديكا ومكتوبه غاديك ما نعرفوش علاش ان بانو كبير ستوب لا جافانيز بيبليسيتي لا جافانيز تاع تونس اللي كانت باتسيري معروفه في الشارع الجيبه بتات فهمتني نحن لو فاو افيك بتاتر كانت هذيك لا جافانيز قلت لك ستوب لا جافانيز ممكن تاع الشارع بورقيبه لا بيبليسيتي دونك احنا لو فاو سي سيت نوت دو ديليسيوز دو غاتو فهمتي باش غدوه نحكيو على البحر واضح ميرسي بوكو سي رشيد خياطي كاب اف ام الكلمة ليك.